منهم. مازلنا في اول الطريق، ان شاء الله جاي خير. طريقه الخسارة ربما هي اللي تقلق. صحيح، تقلقنا شوية bien sûr، في الدقائق الاخرى تقبل nul ومن بعد تزيد في ال prolongation نقبلوا بونت اخر. الغالب يعني مازالت ناقصه l'entente شوية بيناتنا، مازلنا يعني manque d'expérience موجوده. ان شاء الله بالماتشوات حاجات هذوما اللي غلطناهم ما عادش نغلطوهم. كنا يلزمنا نقتلوا الماتش في ال deuxième mi-temps. الله غالب، ان شاء الله جاي خير وكان.